عندنا تجربة جديدة، وهي تجربة لو خيروك. قبل لا نبلش الفيديو طبعا نحب نذكركم لا تنسونا بالدعم بال like والاشتراك بالقناة حتى يعني عائلتنا تكبر بيكم ان شاء الله. عندي اختيارين، تختارين من عنده اختيار اجباري. شنو الاختيار الاول؟ تتصلين على شخص تسوين وياه مقلب، لو اقص شعرك ولادي ها قدام الكاميرا. اتصل على شخص. منو هذا الشخص اللي تتصلين عليه؟ جد. جدو؟ والله اللي يشوي على ذلك بصل. ما طول انت راح تتصلين على جدو، المقلب علي يا عمي. راضية؟ تتصلين على جدو، قولي له: جدو انت وين؟ ها؟ لما حتى لا يحس بالمقلب، بما انه جدو ما ادري طالع، ها؟ تقولي له: جدو انت وين؟ ها؟ وبابا اندعم، ها؟ واخذوه المستشفى. ماشي؟ وانا ما لي شغله، مش راح يسوي، يعني ما لي علاقه، تتصلون على جدو. الله اللي يستر، انا يوسف اطلع بالسلك. علي صوتك. على speaker. الو جدو، شلونك؟ سوي نفسك شوي. جدو انت وين؟ سوي نفسك شوي. ها جدو تعال، انت وين؟ يقول لك شنو؟ جدو تعال على السريع، ترى بابا طلع واندعم واخذوه للمستشفى. والله ما ادري، اخذوه للمستشفى. ايه. ما ادري، تعال شوف، تعال شوف. تعال شوفه. سبعين سد التليفون، سد التليفون، يا الله والله لا يموتك، انا ما لي علاقه ترى بهذا اليوم، اليوم ميوس نهايتها. اي هنا ويا جدي قاعد قارش وش نسد التليفون، ها؟ رجع قال قاعد الشاقه، رجع قول الشاقه، قول المقلب، المقلب لا ابوك يسلك، حتى انا يمكن والقران يقتلني، يدق ما يجاوب. حسن. اتصل. حسن عايش، يدق ما يجاوب. جدو ترى مقلب، ترى مقلب. يا معود مقلب والله العظيم، مقلب والله العظيم، والله انا ما لي علاقه، ما يوسف اختارتك. بابا ما علي. والله العظيم انا ما لي علاقه، ما لي شغله، والله سد وراح. والله ما يوسف ما لي علاقه باللي راح يصير، والله انا خارج هذا الموضوع. نروح نشوف شو اسمه المشكله اللي سوتها ميوسه ويا جدو ويا جدها ونرجع لكم، لان ما اعرف شو راح يصير. ابويا خابر والدنيا محترقه، بس يدق الجرس، شويه ونرجع لكم. 2000 years later. ورجعنا وياكم طبعا، ما راضينا ابويا الا بالقوه طبعا والله العظيم، وظل هسه زعلان. هسه نرجع للاختيار الاخير، طبعا ميوسه راح تختار لي خيار، انا اختار واحد، وهاي تكون نهايه الحلقه. يلا ميوسه. بابا لو خيروك تعطيني $100. شنو؟ تعطيني $100. ايه. لو تطلع برا بالظهرية. ايه. تلبس البطانية فوق راسك وتروح تاخذ صمون. مصممين ياكل، انا مخبر على الصمون، احنا ما ناكل صمون. عادي يعني. والله $100 ميوسه حبيبتي، تحلمين انا اعطيك $100، انت لا تدري على شنو تدقين. طبعا $100 انا ما راح شو اسمه انطيها الميوسه، هي تستاهل $100 انا ما اقول، بس يعني ما راح تصرف على الطراقي، انا راح اختار حبيبتي البطانيه احطها الظهريه وراح اجيب صمون. خليكم ويانا، راح نروح نطبق الاختيار ونرجع لكم. ورجعنا وياكم بفقره لو خيروك. طبعا هسه رجعنا لتطبيق هذه الفقره. الفقره طبعا ميوس اختارت لي شغله بانه اروح للفرن الساعه 3 الظهر، انا لابس بطانيه هيك، راح اجيب صمون واجي. رجعنا لكم بابا، شلون طالع؟ شلون طالع سيد؟ شنو مطنطن هذا؟ اطلع قدام، اطلع قدام، احس هون. Ne olur, kar mı yağıyor? Yok, şey vardı yapma. بابا. ما لقيت غير هالسالفه. لا، ما لقيت. لحق على الصمون لازم ترى. انا بعد اسوي. العالم بابا. عجيب. والله العظيم حزين. بعد طلع وجهي من بعيد ولا طالع. خرب ابليسك بابا، فضحتني. بالعباس احترقت بابا، العالم كنت بابا لا حسين. شنو وقعت لي؟ والله صدق، طبعا نار نار، ويلا بابا. ايش فيه الكاميرا عندنا؟ كيف تمشي باع الكاميرا؟ والله هذا من جديد، لا يا الله مع عيوني. لا، ما تصمم. يا لا تحطين ايدك على الكاميرا. ماشي. Ay bunaldım. Ay Allah kahretsin. من غير من غير. انا علمك من يوسف، انا علمك العقابات الجايه. والله شو على ذانك بصل. تعبت ايش قد ما امشي، الله يساعدك يا بابا. استغفر الله يا الله. بابا بابا، لك شوارع كلهم عراقيين، فضحتنا. بابا ده يشتري صمون هسه. السلام عليكم. يوسف من بعيد وصور. انا علمك من يوسف بالجوال. هذا هو. بابا هذا فضحتنا. صمون اخذته. ورجعنا وياكم بعد تنفيذ اختيار ميوسه، هاي مصقبان وانا علمك ميوسه خزتني قدام الاتراك، طبعا لابسه البطانيه والظهريه والاتراك كلهم يشرون علي مخبط. انا علمك ميوسه. لهنا وصلنا وياكم نهاية هالحلقه، اذا عجبتكم هذه التجربة اكتبوا لنا بالتعليقات، ممكن نكررها او عندكم عقاب معين ممكن نسوي او تحدي معين ببالكم احنا نسوي لكم اياه. وصلنا لنهاية الفيديو ونقول لا تنسونا بالدعم بال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد. نقول مع السلامة.